فقال عز وجل: والفجر والصبح والضحى والعصر. فمن ذلك قوله تعالى: والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى. وقوله تعالى: والفجر وليال عشر. وقوله تعالى: والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس. وقوله تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر. وقوله تعالى: والضحى والليل إذا سجى. زملائي العظام، الزمن نعمة جلة ومنحة كبرى، ولكن نقول بأسف شديد إن قيمته عند الفلاسفة غير قيمة عند التجار، وغيرها عند الصناع، وغيرها عند الزراع، وغيرها عند العسكريين، وغيرها عند السياسيين، وغيرها عند الشيوخ، وغيرها عند طلبة العلم وأهله. اعلموا أيها الإخوان، الوقت أهم وشأنه أعظم من المطعم والملبس والمسبس والنوم، لأن له تأثيرا بالغا في حداء الهادفة النبيلة والسيرة المثالية والقيم الخلقية. زملائي العظام، انتهزوا الوقت كل الانتهاز، لأنه كالسيف، فإن لم تقطعوه يقطعكم. ولذلك يقول الله تعالى: وأن ليس للإنسان ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى. فإذا تفوتنا هذه الفرصة الذهبية لا ينفع شيء سوى الحسرة والندامة. أكتفي بهذه الكلمات، وفقني الله وإياكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.